السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا بنات، مرحبا بكم في القناة. غادي نهضر لكم اليوم على التسلخات اللي كتكون عند الاطفال في المنطقة التناسلية بسبب الحفاضه ولا الحرارة مع الحفاضه. كان كنستعمل هذه اوبلاستين، تباع في الصيدلية، الثمن ديالها 19 درهم، وبالنسبة للبكيه الكبيرة كدير 30 درهم. راها زوينة بزاف للتسلخات اللي كتكون عند الاطفال. هي مكتوب هنا irritation cutanée وتحت du nourrisson الاطفال ولا الرضع. كانت زوينة بزاف وكنتمنى انكم تجربوها. هي الحل، والله العظيم هي الحل النهائي. كنظن الحل النهائي كنستعملتها، يعني هي الحل ديالي مع التسلخات ديال البنات ديالي، هي الحل. زوينة بزاف والله الا صدقوني، زوينة بزاف بزاف بزاف. اذا وبالنسبة لواحد الملاحظة اخرى، تبقاو تبدلوا الى طاب لكم الطفل ديالكم ولا الرضيع، تبقاو تبدلوا ليه بزاف، تبدال ما تخليش les couches فيه فازق، لا تبدال بزاف باش ديك المنطقة كتكون ديما نظيفة وكيكون سهل انها تبرا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من la vidéo ديال اليوم. اللي استفد وبغى يتوصل بجديد القناة يضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وشكرا.